Bonjour bonjour المتتبعين الغزالين ديالي، لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي ظروف جيدة وفي احسن الاحوال. اليوم فيديو جديد في القناة ديالي. كنت كنقاد في المجر ديال les produits ديالي هاد الصباح، كنشوف شنو باقي عندي شنو ما باقيش. قلت علاش لا ما بارطاجيش معكم des produits اللي انا déjà استعملتهم وتلاقيتهم زوينين وكنعاود نشريهم مرات ومرات، لان هاد les produits هادو اللي غتشوفوا عندي هنا هما اللي كنستعمل فقط. استعملت بزاف ديال les produits قبل، mais صراحة حبستهم فاش ما لقيتش النتيجة حبستهم. كاين اللي ما نفعني ما ضرني ما كذبش، كاين اللي بحال des sérums و des écrans هكا خرجوا ليا الحبوب و la peau ديالي ولات في شكل، صافي ما بقيتش كنستعملهم. اكتفيت غير بهاد les produits هادو هما اللي كنستعمل بالضبط. الله يجعل البركة. غادي نبدا معكم بهاد الزوينة هادي écran solaire ديال Eucerin. هاد la marque هادي زوينة بزاف. صراحة قبل منها كنت كنستعمل هادي حتى هي فنه، حتى هي déjà استعملتها، غير طولت مده طويلة وانا كنستعمل هادي ديال ال ACM. صافي فاش بغيت نشونجي، بغيت نبدل، قلت ما كاين ما احسن من Eucerin. بعد ما قلبت وقلبت بزاف قلت غادي نجرب هادي، هي écran solaire و anti-taches في نفس الوقت. صراحة زوينة، انا جربتها، نقدر انني ننصح بها ونقدر انني نبقى نستعملها حتى نلقى زعما ما احسن ولا حتى نلقى بحالها. بالنسبة l'écran انا ما نقدرش دابا نبدل هادي، وهي راه invisible. هادي invisible اللي كنستعمل انا، مع الخدمة وهذا ما كنستعملش بزاف ال teinté، كنستعمل غير l'invisible. اما بالنسبة لهاد ال ACM حتى هي البنات والله الا زوينة، حتى هي راه غزاله، déjà راه كنت كنستعملها، الحماية ديالها فنه بلا ما زعما ماشي غنشكرها ولا شي حاجة. هذه استعملتها غزاله هي، وهاد ال anti-taches ديالها هذا حتى هو راه كنت كنستعملو مع كانوا عندي des taches brunes في وجهي، كنت كنستعملها. دابا صراحة صافي حبست، ملي لقيت النتيجة اللي بغيت حبست، ما بقيتش كنستعملها، غير باقي عندي في هذا مرة مرة كنستعملها لشي tache في ايديا ولا في رجليا ولا في الجسم ديالي. صافي هذه صافي ما بقيتش كنستعملها. هادو بالنسبة للوجه. كنستعمل حتى هاد CeraVe، هادي كترطب الصراحة واحد الترطيبه غزال، واحد ال crème hydratante غزاله الصراحة magnifique. هادي استعملت قبل منها بزاف بلا ما نذكر السميات ديالهم، mais ما نفعونيش. mais هادي كترطب، هانتوما تشوفوا راه غير غيبان لكم راه خوات كنستعملها بزاف. هادي فن هاد CeraVe هادي. وكنستعمل هاد السيروم ديال فيشي هذا، ما عرفتش واش كيبان لكم، نحاول نقرب باش يبان. هذا الصراحة خطير البنات، قبل الميك اب تكوني معروضة ولا شي حاجة غديري make-up over ولا غديري ميك اب عند شي make-up artiste، مت زعما ضروري ديري هاد السيروم هذا، غزال كيرطب لك la peau ديالك surtout قبل الميك اب، وتا هو كيحيد les taches brunes، ولكن ماشي 100%، يعني غير كيخفف وصافي. اما في الترطيب راه غزال صراحة زوين. وكنستعمل هاد ال gel contour des yeux، صراحة زويون غزال خطر بزاف بالنسبة للبنات اللي عندهم انتفاخات تحت العين ولا زرقيه تحت العين. هذا غزال ديال Bioderma، ها هو اللي بغات تسكرينيه. الصراحة الانتفاخات ديال العين ولا ديك الزرقيه اللي كتكون في الدورة ديال العين، هذا غزال. و surtout la peau sensible. كاين هاد الجوج هادو صراحة، شوفوا لاكر قصاح على هذاك. هادو ديال مزيل العرق فنين، كنت كنستعمل هاد ال Dove هادي وباقي كنستعملها، ما كتديرش الكحوليه ولا هذا في les aisselles. وهادي حتى هي هادي ديال نيفيا، هادي حتى هي خطيرة كما قلت لكم البنات، هادي خطيرة هاد Black and White ديال نيفيا، صراحة فنه خطيرة، ما كتخليش العرق يخرج، ما كتخليش الريحة. وفنا غادي تجربوها وردوا عليا الخبر. غير عرفوا عند من تاخذوها وتاخذوا فيها l'original البنات، ما تاخذوهاش عند اي واحد. هذه غزاله. وحتى هاد Dove هادي استعملت صراحة شحال من حاجة، mais هاد الجوج هادو ما نقدرش الصراحة نبدلهم، غزالين عجبوني وتلاقيت فيهم راحتي. وكاين هاد ال démaquillant هذا ديال Garnier، حتى هو زوين. عرفتي هذا شحال هذا هو عندي صراحة فيه البركه، عندي تقريبا من شهر 8، من شهر 8 فاش كنت خديته. الصراحة فن زوين، مزيل ديال الميكاب وما خلاش، ما كيخليش ليا. كاين شي démaquillant اللي تينوض ليا الحبوب، mais هذا لا، هذا ما صراحة غزال، ما عمرو زعما شفت منه شي effet اللي ماشي هو هذاك. كاين هاد الماسك هذا، هاد Perfect، حتى هو ماسك زوين كنديرو لوجهي، ماسك غزال البنات ديال الطين الاخضر. ها هو كما كتشوفوا la texture ديالو صراحة غزال، حتى هو كنستعملو بزاف، زعما هكا جوج مرات في السيمانة كنستعملو. وهذا سيروم ديال الشعر. صراحة انا شعري دهني، ما كنحتاجش زعما كنحتاج ندير ليه بزاف ال brushing ولا هذا، انا كندير ليه غير الباتشا وكندهنو بشوية ديال هاد السيروم. صراحة كيبقى ليا مجباد الشعر ديالي، ما كنلقاش معاه مشكل vraiment. وغندوزو لهاد الكريم هذا، حتى هو ديال Eucerin، حتى هو غزال البنات. بالنسبة للبنات اللي عندهم تشققات في الرجلين ديالهم، في القدام ديالهم، هذا غزال بزاف صراحه. استعملته حتى هو وباقي كنستعملو للترطيب ديال الرجيلات ديالي، كل مرة كنستعملو كنلبس تقشرات، صراحة كنلقى رجليا نقيقيين، كينقي وكيرطب، كيحيد ديك القشرة الميته، هذه la peau morte كيحيدها. وهاد جونسون هذا، عرفتي هاد جونسون ça fait longtemps وانا كنستعملو، راه من زمان شحال هادي تقريبا وانا كنستعمل هاد الزيت ديال جونسون، surtout مورا la douche كندهن به le corps ديالي كامل. صراحة كيجيني احسن كريم ديال le corps، انا كنديرو في بلاصة الكريم ديال le corps، كندير انا هاد الزيت ديال جونسون. واخيرا هاد dentifrice هذا كتشوفوا، انا خديت هذا ديال les bagues، مع دايرة les bagues، هذا spécialement pour les bagues، ما تيبقاو ليا دوك، المهم ما كنبغيش تبقى ليا ديك الصفوريه ولا ديك كشي تيدخل ليا بين سناني. راكم عارفين الناس ديال les bagues غيكونوا عارفين هاد القضية هادي. انا هذا هو اللي كنستعمل، كيبيض وكينقي سنينات. ايوا صراحة هادو هما les produits اللي كنستعمل. راه اش نقول لكم، les produits راه ماشي بالكم ولا ب les produits غاليين ولا خصني ناخذ des produits غاليين بزاف باش نبان انا راني انيقه باش، لا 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 لا، داكشي ما منوش. il suffit انني نكون نقية نقا، نكون حالتي وريحتي نقية هي هذيك. اما بالنسبة les produits راه كنستعمل داكشي اللي انا لقيت فيه راحتي. اما انا غير كن partager معكم اشنو حتى انا خديت produit وخديت جوج وخديت ثلاثة حتى تلاقيت داكشي اللي لقيت فيه انا راحتي وداكشي اللي موالمني وموافقني، عاد باش زكيت على واحد ولا على جوج ولا كنبدل مرة مرة باش نكتشف les produits اللي هما efficaces لداك le problème اللي عندي انا في le corps ديالي ولا في la peau ديالي على حساب. المهم نتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo ديالي وما تبخلوش عليا ب les j'aime و les commentaires وحتى ال partage ديال la vidéo الى عجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. la vidéo الجاي نقدر ن partager معكم الميكاب المتواضع ديالي ان شاء الله.